الرحمن الرحيم الله بالخير. الله بالخير. جزاك الله بالخير. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. يوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم. اجاك خال اجاك جيب لنا ماي صينيه مان ما لا ظلم اليوم. لا ظلم اليوم. لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم. لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. والله واجد والله واجد ليش خوفتكم؟ وجهك
بسم الله الرحمن الرحيم آل محمد. أحبة الأكارم، في هذه الدقائق القليلة كي لا أطيل عليكم، الآية المباركة تتضمن في أحشائها لغة زجرية، ونحن كطائفة حقا لا نجمد على ظاهر النص، وإنما نؤول النصوص التي وردت سواء قرآنية أو روائية حديثية، كما قال النبي صلى الله عليه وآله: يا علي أنا قاتلت على التنزيل وأنت تقاتل على التأويل. لذلك أبناء العامة جمدوا على ظاهر النص فوقعوا في شبهات وإشكالات ما استطاعوا أن يدفعوا تلك الإشكالات أو تلك الشبهات. لذلك الآية لها أبعاد كثيرة، لها حيثيات عديدة، لكن أريد أخذ بعد واحد من عندها، البعد المعرفي. الإله تبارك وتعالى وجه خطاب، لكن هذا الخطاب مقيد، ليس لعامة الخلق وإنما لقوم عابدين، للعباد. وقلنا أن الخطاب فيه لغة زجرية، لكن البعض قد يستفهم ويقول: كيف أن الباري عز وجل يزجر العباد، يوجه إليهم تحذير أو إنذار؟ هذا عابد زاهد وصل ما وصل إلى التقوى، إلى ذلك الورع. فعلا هذا السؤال بمحله، كيف أن الباري عز وجل يزجر العباد؟ هذا العابد الإنسان المؤمن بطبيعة الحال الشيطان ما يتقرب له: ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. هذول الشيطان يقول هذول ما أتقرب لهم، هذول عندهم حصانة، عندهم فد حجاب، لكن هذول العباد، هذول الزهاد المؤمنين، عندهم عامل النفس، عامل الهوى، مهذب نفسه لو لا. وأن أعداء الإنسان نفسه التي بين جنبيه. تتصور إنه الشيطان هو الوحيد العدو اللدود؟ لا، النفس. لذلك الأئمة عليهم السلام يقول: النفس أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. وهذا الإنسان المؤمن الورع هذا فعلا مهذب نفسه لولا الشيطان خو ما يتقرب له. هذا مرازم الكوفي، هذا من الخلص الخواص للإمام الكاظم سلام الله عليه. من نقول خلص خواص يعني تفكير بالذنب ما يفكر، واصل لهاي المرحلة. هذا يقول: في يوم من الأيام دخلت إلى المدينة، عندي لقاء مع الإمام الكاظم سلام الله عليه، فوصلت وقت متأخر. يقول: نزلت في النزل
وإذا بذلك النزل امرأة جميلة شغالة كانت تشتغل، يقول من شدة جمالها عرضت عليها الزواج فأبت، رفضت. يقول أنا خليت غراضي طلعت، بعد منتصف الليل رجعت دقيت الباب وإذا بتلك الشغالة هي التي فتحت الباب. يقول بعد أنا دنيا ليل وما حد يمي، يقول دفعتني نفسي الأمارة بالسوء إن وضعت يدي على صدرها. لكن دقق بكلامه، ما قال دفع عن الشيطان، قال دفعتني نفسي إن فعلت كذا وكذا. زين هنا خلينا نتوقف عند هاي شوية لحظات. هسه احنا في هذه الليالي المباركة العظيمة، شهر رمضان المبارك، احنا عندنا روايات وصلت حد الاستفاضة تقول ان الشيطان مصفد الايدي، صح لو لا؟ مغلول، الله مكتفه ومخليه على صفحة، يعني ما يقدر لا وسوسة لا يغويك ولا يغريك، ما يقدر، الله مكتفه مغلول هذا. لكن تعال شوف في هذا الشهر الفضيل شو تلقى بالغيبة على غيبته، ابو الحرام على حرامه، ابو الشبهات على شبهاته، صح لو لا؟ بنهار شهر رمضان قال فلان، حكى فلان، طلع فلان، اشترى فلان، سوى فلان، فعل فلان وغيره. تجي تقول له يا جاي ترتكب محرمات، يقول لك والله ما اقدر، بعد الشيطان اغواني، الشيطان سيطر علي. يعني حتى الشيطان قاعد بصفحه ويقول الله لا احد، يعني حتى الله مكتفني وذابها براسي، هذا هم من فقري، صح لو لا؟ انت نفسك هذبها. لذلك مرازم يقول دفعتني نفسي، مو دفع عن الشيطان. الإله تبارك وتعالى جعل هذا الشهر فيه تكليف قد أنيط بالعباد، هذا التكليف يصل به الإنسان إلى درجة تكاملية سامية. زين احنا إذا طلع هذا الشهر وما نغير لا بسلوكي ولا نهذب بنفسي، ايش قدمت أنا؟ قدمت شيء؟ لا، وحقك بس سقطت الواجب اللي علي، فقط الواجب سقطت اللي علي، لكن حصلت أجر، حصلت ثواب، مقبولية عند الباري عز وجل. بعد ما أعرف، بعد هاي عند الباري عز وجل. إجا واحد الإمام الصادق عليه السلام قال له مولاي شلون أعرف الله قبل صومي قبل صلاتي؟ الله ما خلى شيء في عالم الإمكان مبهم إلا وبينه إلا وأظهره. قال له شلون؟ قال له الصلاة ما أعرف الله قبلها من عندي حتى أداركها إذا ما قبلها، الصوم كذلك. قال له لا بسيطة معروفة هاي ما مبهمة. قال له شلون؟ قال له هاي العبادات إن أمرت بمعروف قبلت وإن نهت عن منكر هي، وإلا فلا. إن أمرت بمعروف ونهت عن منكر وإلا فلا. هسه احنا عبادتنا بها أمر بمعروف لو لا؟ بها نهي عن منكر لو لا؟ لذلك القامة الكبرى مو هنا في قضية مرازم، أكمل إياه وأعرج المصيبة. مرازم يقول أنا في الصباح عند موعد ويا الإمام الكاظم سلام الله عليه، يقول بمجرد إن رمقني الإمام، شافني الإمام بدون سلام ولا كلام، قال له يا مرازم ليس من شيعتنا من لم يرع قلبه إذا خلا. الله، ترى هاي كبيرة هاي. يقول له مو من عندنا من لم يرع هذه الجارحة، مو من شيعتنا. قل له خف الله كأنك تراه وإن كنت لا تراه فإنه يراك. مرازم بينه وبين نفسه يقول معقولة هذا اجى للإمام، اجت هاي الشغالة للإمام وقالت له سولفت له زين أنا داخل المدينة عامل بالتقية في زمن هارون، من يقول أنا شيعي؟ هم أبناء الزهراء أخفوا نسبهم، فشون واحد يقول أنا شيعي؟ التفت إلى الإمام وهو مبتسم قال له يا مرازم أن الله يعلم ونحن نعلم وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. لكن عدوك نفسك هذبها، تهذبها بمن؟ بالطاعة، بالالتزام، بالتكاليف التي أنيطت به، بالامتثال الحقيقي، ورع عن المحرمات ما ظهر منها وما بطن. خلص هي تهذبت النفس. لهذه الأمور أحبة الأكارم بعث النبي صلى الله عليه وآله، بعث للإصلاح. وكذا كان ديدا الأئمة عليهم السلام. الإمام الحسين خرج ذلك الخروج المبارك وتلك الثورة العظيمة طالبا الإصلاح في أمة جده رسول الله، آمرا بالمعروف
ناهيا عن المنكر سائرا بسيرة جده وأبيه علي بن أبي طالب عليه السلام. فقال لبني هاشم اقبلوا، فأقبلوا وفي مقدمتهم قمر العشيرة أبي الفضل العباس. قال أخي جهز الإبل وركب النساء والأطفال